السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كلشي على خير؟ نتمنى انكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير، كتحققوا احلامكم، اهدافكم وكاع اللي كتمناو، ديما حاضرين مع وليداتكم وكتشوفوهم في دور التحسن ان شاء الله. واليوم جيتكم بهذا la vidéo، المهم حيت déjà وعدتكم انني غنشارك معكم بعض الالعاب اللي غتساعد وليداتكم، اللي عاونتني حتى انا، يعني عن طريق كما كنقولوا ديما عن طريق اللعب، عن طريق المتعة، التعلم عن طريق اللعب حاجة ضرورية، حيت هاد الوليدات كيكونوا عنيدين بزاف ويعني عندهم بزاف ديال المصاعب. ايوا بغيت ن partager معكم هاد اللعبة ديال الخيال. par exemple عندك هنايا la maison de Mickey و déjà les dessins animés ديالو راه كاينين، فهمتوا؟ هاد les dessins animés ديالهم كاينين. هنايا كيكون دونالد داك يعني كيطير، حيت غتحاولوا كاع تشوفوا قبل ما تستعملوش هاد اللعبه، ولا ماشي بالضرورة انها هي بالضبط. راه كما كنقول لكم ديما ماشي اشهار ماشي هذا، وانما تقدروا. المهم انا كنعطيكم افكار، نتوما استعملوهم كما بغيتو. تقدروا انكم ديروها بالكرتون، تقدروا ان ماشي بالضرورة انكم انا كنقول لكم شريو هاد اللعبة راها بزاف زوينة وهذا، non pas du tout. انا شريتها بفلوسي وبغيت ن partager ها معكم على اساس انها تكون عندكم واحد l'idée كيفاش تلعبوا مع وليداتكم. alors بالنسبة لكيفاش غنلعبوا مع وليداتنا، حيت كاينين امهات كيقولوا لي عافاك اختي partager معنا حيت ما نعرفوش كيفاش. بحال دابا هاد الرسوم هذا غتشوفوا بانه كاين déjà هاد le dessin animé. انا كما قلت لكم ديما كن partager معكم l'expérience ديالي. انا ولدي كنجيو كنشوفوا les dessins animés، واحد الوقت متعلق به دونالد، ميني، ميكي ماوس، هاد la montgolfière، كيفاش كيطير. يعني بحال الا غتفرجوا في داك الفيلم ديال ميكي ماوس ولا داك الرسوم ديال ميكي ماوس، عاد غتجيو نتوما تحاولوا انكم تقلدوه عن طريق الخيال، باش حيت هاد الوليدات كيجيو من الخيال صعيب بزاف، فهمتوا؟ غتحاولوا انه par exemple غتقول qu'est-ce qui fait le Mickey Mouse؟ Mickey Mouse, il dort. Et Minnie, il est où؟ Il est au balcon. Il regarde qui؟ Il regarde Donald qui vient d'arriver. Oh, tourniquet. وهذا هادي. المهم خصكم تفرجوا في الرسوم ديالو، راه يعطيكم واحد l'idée، حيت حتى انا ديك الساعات كنتفرج مع ولدي باش هذا. وهنايا يعني بحال دابا هذا غتحطوا la montgolfière، voilà. هذا دابا نفترض جاي غيصوني كروك، نتيا خصك ديري la sonnerie par exemple توت ولا المهم غتصل على شي حاجه، وخاص ميني par exemple هادي خاص تقول ليه oui c'est qui ولا شكون هنايا. هذا ah c'est Donald، d'accord j'arrive. وخاص انها j'arrive j'arrive، وخاص normalement هادي باش غتهود، يعني بحال الدروج ديالهم tu vois. ومن بعد هي غتقول ok d'accord j'arrive، ومن بعد غتجي غدير توك alors وخصها تهود، ومن بعد غدير طق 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 وتدخل هنايا وتحل الباب، شفتوا؟ وتحل الباب. ومن بعد غنقولوا alors هادو كيديروا الصداع وميكي غيفيق. alors il va faire comment؟ il va descendre par le toboggan. il va faire comment؟ Ouh، فهمتوا؟ Tout, il est descendu par le toboggan. Il va aller où؟ Il va dans la cuisine pour préparer à manger. Il va au réfrigérateur. Il va prendre quoi au réfrigérateur؟ Il va prendre... alors, pour le petit déjeuner, il y a le lait. Il va prendre le lait, il y a les fraises, nanana. ومن بعد il va les laver في لافابو، ومن بعد غيجي للصالون باش يبرك. وغنحاول انني نحط هذا. alors il va manger ميكي، فهمتوا؟ المهم انكم تخلقوا الجو وتخلقوا l'imagination وهكذا وشي حاجة amusante. ومن بعد ها هي la chambre، هو هنايا. هنايا normalement c'est quoi؟ C'est هنايا c'est la bibliothèque زعما pour lire les livres، ولا تحاول انك هذا Mickey veut lire les livres، il veut lire un livre. ومن بعد غنحاول انني ناخذ un livre، ندير بحال الا كنقراه par exemple، وهكذا وهكذا. المهم بارطاجيت معكم اللعبه، بارطاجيت معكم كيفاش تقدروا انكم تلعبوها. و ماشي بالضرورة انكم، كما قلت لكم، ماشي بالضرورة انها تكون هذه بالضبط، وانما غتحاولوا انها تكون شي وحده اخرى، شي دار. راه بارطاجيت معكم déjà في الانستغرام ولا حتى في التيك توك اقيلا بارطاجيت معكم. غير في الكرتون تقدروا انكم ديروا بزاف د الحوايج. L'imagination، بغى يطلع خصو ياخذ الدروج، ولا بغى يهود خصو يدير toboggan. Alors Donald، comment il va faire pour aller au toboggan؟ فهمتوا؟ المهم خلقوا الجو، خلقوا الجو، خلقوا الجو. هذا مكان. وحاولوا انكم ديما تخليو داك الدري. نتيا في الاول راه كديري ليه la guidance. غتقولي لي c'est trop l'imagination، حوايج صعيبة عليهم، ولكن مع هذا وتقدري كاع انك تشوفي مع داك الرسوم. ولا ولدك par exemple كيبغي Peppa Pig، كاينه la maison de Peppa. ولدك كيبغي Petit ours brun، غتاخدي les Petit ours brun. انا ولدي كان ديك الساعات كيبغي ميكي ماوس، كيبغيه بزاف، وداك الشيء علاش كنت خديتها ليه. وسبحان الله كندير le tri ديال زعما كنجمع في les jouets، وبانت ليا، قلت بلاتي نبارطاجيها معكم لتعم الفائدة ان شاء الله، ونعطيكم فكرة حتى هي. راه حيت كاين بزاف الامهات اللي كيقولوا لي بارطاجي معنا كيفاش نلعبوا، ما كنعرفوش كيفاش نلعبوا مع وليدات. وتقدروا انكم ديروها غير ريوسكم في الكرتون كما قلت لكم. المهم بلا ما نبقى نعاود الهضره، هذا مكان، هذا هو الفيديو ديال اليوم. المهم بغيت نبارطاجي معكم هذه الفكرة هذا باش تنميو الخيال ديال وليداتكم، حيت الخيال ولا l'abstraction ولا l'imagination ولا التجريد كتجيهم شي حاجة صعيبه، صعيبة بزاف. داكشي علاش حاولوا انكم تكونسونطراو عليها وقولوا ديما imagine-toi dans la situation. حاول انك تسمي ولدك هذا par exemple il va faire quoi quand il se réveille؟ Il va voler. Comment il fait la montgolfière؟ Il vole. وهكذا وهكذا وهكذا. هذا مكان وهذا هو الفيديو ديال اليوم. الا كتشوفوا هذا الفيديو من نهار، نهاركم مبروك. الا كتشوفوها بالليل، امسية سعيده، وتهلاو في ريوسكم. والشعار ديالنا تفاءلوا خيرا تجدوه، وديما الطاقة الايجابية والعزيمه والاصرار باش توصلوا وليداتكم لبر الامان. وخدموا مع وليداتكم باش توصلوهم لبر الامان، وما تردوش. تخليو ليا les commentaires ديالكم الا بغيتو نهضر في شي موضوع ان شاء الله. وقيل على ما اظن الامهات في هاد الاواخر هذا، جينا دابا شهر 6 دخلات، غيكونوا les fêtes ديال les écoles. كاينين وليدات اللي يقدر la maîtresse ديالهم غتقول لهم ما غيشاركوش حيت ما زال ما مندمجينش. الا كيهمكم هذا الموضوع بغيتوني نهضر فيه، خليو لي في التعليق ديالكم، وان شاء الله ندير لكم فيديو مفصل عن تجربتي. حتى انا راه دازت عليا، وسبحان الله فاش كنقول هذا الشيء هذا راه غتحسوا بالنبره ديال الصوت ديالي كترجعوني شوية اللور، وراه ما ساهلش داكشي اللي داز علينا كما كنقول لكم ديما. ولكن الحمد لله، الضربة اللي ما تقتلك غتقويك، وديما كونوا قويات، وراه وليداتكم ان شاء الله غيوصلوا واحد الوقت اللي غيبارطاجيو حتى هما، اللي غيتشتركوا حتى هما، اللي غتشوفوهم ما بين وليدات وما بين الاقران ديالهم ان شاء الله. يلا تهلاو فريسكم حتى شي فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.